الاحتفالات ما زالت متواصلة في الكوت ديفوار. هاد المرة غنحتفلوا مع الايفواريين بمناسبة التاهل ديالهم معنا الدور الثاني في كاس افريقيا بالطريقة المغربيه. كلشي غيطلع في العماريه. اول حاجة دينا بها هي العماريه. يلا يلا، معطلين، زغبه بزغبه بزغبه. غنمشيو، يلا معطلين، يلا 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 يلا. هذه هي السيارة اللي غنديو فيها العماريه. تعطلت بزاف على الدقيقيه، ومن بعد ما جمعت صحاب الدقة المراكشيه وصحاب العماريه، وصلنا للبلاصه اللي غنعدلوا فيها العراسيه ديالنا. واخا ما كاين لا عرس لا والو، اللي غنتلقاوه في الزنقة غنركبوه في العماريه. الفيلية وهي يا لالا عروسة العمارية يا لالا. الفيلية وهي يا لالا عروسة العمارية يا لالا. الزين ومحلاه. ويا دقاق الفرق تقليا خاتمي جي على يديا، يا والغزالة يا والحبيبة، الزين ومحلاه. Elle dit Maroc, quand tu vois, c'est la même chose.